عندنا خبز. شو اسمك انت يا عمي؟ رقية غسان السلامات. الحمد لله على السلامة. انت منين يا رقية؟ انا من الحراك. من الحراك. امتى صوبتي يا رقية؟ صار لي 8 ايام. ممكن تحكي لي شلون صوبتي يا رقية؟ كنت بالملجأ، رديت جيت على الملجأ، رايحين على المستوصف ناخذ اختي على ناخذ اخواتي على المستوصف. وقفنا شوي قلنا يلا مسكر بعد شوي، انه اجى الصاروخ فجأة، ما قال وز بسرعة، قال بوف، ما شفنا حالنا الا طرنا واللي برا. نعم، كم واحد كان معك يا رقية؟ انتم مين؟ كثير كثير عالم. كثير عالم. يعني كان معك اطفال ولا عائلات؟ عائلات واطفال. عائلات واطفال. في حد استشهد معك يا رقية؟ طفلين. طفلين. قديش عمرهم يا رقية؟ صغار. صغار. تعرفي شو اساميهم يا رقية؟ تعرفي شو اسمائهم يا رقية؟ ابن صقر. طبعا الله يرحمهم. طبعا فيك تحكي لنا عن الاوضاع في الحراك؟ شو الاوضاع عندكم هسه ما بالحراك؟ بي خبز ولا بيخلوا حدا يطلع ويفوت. نعم. لا واحد طلع وفوت بدهم يفطروه. ما بيش خبز ولا بي مي، قاعدين بدفعوا عنا الكهرباء وقاعدين بحرمونا من الاكل. قصف بعده شغال على الحراك؟ بعده شغال، بيقصفونا بالصواريخ. الله يفرجها. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك.